نبذة عن قسم اللغات التطبيقية. يعد قسم اللغات التطبيقية الأول من نوعه في الجامعات المصرية الذي يستخدم التكنولوجيا الحديثة في التدريس باللغات العربية والفرنسية والإنجليزية وتطبيقها في الترجمة وإدارة المعلومات والقانون والاقتصاد والعلاقات الدولية، وهو يطبق نظام الساعات المعتمدة ويدرس المواد الحديثة التي تقوم الجامعات الفرنسية بتدريسها، مما يسهل عملية تبادل الطلاب مع الجامعات الأجنبية. كما يهدف القسم أيضا إلى ربط المعارف المكتسبة في القسم بسوق العمل وتأهيل الطلاب للبدء إلى الدراسات العليا. كما أن هذا البرنامج يتلائم مع سياسة الإصلاح في جامعة الإسكندرية المنفتحة على البلاد الناطقة بالفرنسية، ويتفق مع خطة الوكالة الجامعية الفرنكوفونية التي تشجع على إنشاء البرامج الجديدة الناطقة بالفرنسية لتكون مفتوحة أمام الطلاب المصريين والأفارقة والعرب ومرتبطة أيضا بسوق العمل. أختار دراسة اللغات التطبيقية لكي أتمكن من فهم أسئلة أساسية مثل: ما هي اللغة؟ وكيف يمكن للغة أن تتغير بحسب استخداماتها؟ وكيف تتعلق اللغة بالثقافة أو المجتمع أو علم النفس؟ لإتقان النحو والتعبير الشفوي والكتابي المستخدم في فرنسا وإنجلترا والولايات المتحدة. للتمكن من الوصول إلى أعلى مستويات معرفة اللغة الإنجليزية فضلاً عن أي لغة أخرى كاللغة الفرنسية. للتمكن من تعلم الأسس العملية لتدريس اللغة أو تطوير تطبيقات الكمبيوتر التي تفهم اللغة البشرية. للاطلاع وبصورة عملية على أساليب دراسة الحالات الإفرادية وعلى مختلف العلاقات التي تربط اللغة بشكل عام ولغات محددة بشكل خاص بالتعليم والأعمال والتكنولوجيا والمجتمع. وأخيراً لتعلم كيفية حل مشاكل الممارسة المهنية في مجالات تعليم اللغة وكتابة وتنقيح النصوص وإدارة اللغويات والخدمة الاستشارية أو التطبيقات التكنولوجية وغيرها من المجالات، بالإضافة للكفاءات التي سيتم الحصول عليها، وهي التواصل بمستوى ممتاز في النماذج الشفوية والكتابية باللغة الأصلية، الفهم البارع والتعبير عن الذات في النماذج الكتابية والشفوية من اللغتين، التعرف على الثقافات والحضارات الأجنبية، استخدام أدوات تكنولوجيا المعلومات للوساطة اللغوية بمستوى متقدم، تحديد المواقع وإدارة المعلومات والوسائط، ترجمة فورية للمبتدئين، تقنيات الترجمة الفورية والاتصال، الدقة في أنشطة مراقبة جودة الوساطة اللغوية، الوعي بالاحتياجات اللغوية للمجتمع والشركات والمؤسسات، وجود معرفة متخصصة لاثنين أو أكثر من البيئات المهنية، كفاءة في استخدام الأدوات لجمع وتحليل البيانات المتعلقة باللغة، وأخيراً التفكير في تحديد مهام ووظائف اللغة. دعونا نختتم بما هي الفرص التي قد تؤدي إليها دراسة اللغات التطبيقية. تستخدم اللغة في مجموعة واسعة من السياقات المهنية بما في ذلك الأعمال التجارية والسياحة والتموين، وليس فقط تدريس اللغة. كما يمكن الاستفادة من مهاراتك القابلة للتحويل في العديد من المهن في القطاعات الخاصة والعامة والتطوعية، وسيكون لديك القدرة على العمل عبر الثقافات، بالإضافة إلى تعزيز فرص توظيف الخريجين من خلال الشراكات القوية مع المنظمات في جميع أنحاء العالم. وهذا البرنامج هو إعداد كبير للعمل سواء في الداخل أو في الخارج. وها هي بعض الطرق التي اتبعها خريجين كلية اللغات التطبيقية، وهي السياحة، تدريس اللغات الأجنبية الحديثة أو تدريس اللغة الإنجليزية أو اللغة الفرنسية كلغة أجنبية، التسويق، الترجمة، الصحافة، أو أخيراً العمل في وسائل الإعلام والمنظمات الدولية. إجابة على السؤال الذي يخص فكرة إنشاء اللغات التطبيقية كيف أتت لي تلك الفكرة. حينما كنت رئيس قسم
اللغة الفرنسية وأدبها من سنة يمكن 2004 ل 2008. فكان الطلبة حينما ينتهون من دراستهم ويحصلون على الليسانس كانوا يأتون لزيارتي، وحينما كنت أسألهم ماذا تفعلون الآن فكانوا يقولون نأخذ كورس ترجمة ونأخذ كورس كمبيوتر ونأخذ كورس إنجليزي. ففكرت حين ذاك طب ما ممكن نعمل برنامج خاص، وكانت البرامج الخاصة بدأت في ذلك الوقت، البرامج المتميزة. ففكرت إن ممكن نعمل برنامج يعطي الطلبة كل تلك أدوات العمل اللازمة ويسهل دخولهم في سوق العمل. وفعلا بدأت في التفكير فيه، واتصلت بجامعات أجنبية منها جامعة ليل 3 وجامعة دمشق وجامعة سان جوزيف في بيروت، وبدأنا في تحضير البرنامج. عملنا اتفاقيات معهم، جامعة اسكندرية يعني عن طريقي عملنا اتفاقيات، وبدأنا في تحضير البرنامج، والحمد لله تم افتتاحه. وكان مثير لاهتمام الطلبة لمن كانوا يريد اتمام دراسته في الترجمة أو اتمام دراسته في المعلومات والاتصالات. في العلوم الإنسانية طبعا ملناش دعوة بكلية الهندسة. فهناك أيوة اتفاقيات مع جامعات غير مصرية، وعملنا اتفاقيات مع مكتبة الإسكندرية كي يتم تدريب الطلبة عندهم أو العمل عندهم، واتفاقية مع AEF الوكالة الفرنكوفونية الجامعية، والسنتر كولتوريل اللي هو دلوقتي اسمه الانستيتو فرانسي ليجيبت. فالحمد لله يعني كان الكل مؤيد فكرة ذلك البرنامج الذي يعد الطلاب لدخول سوق العمل بكل ما يتطلبه سوق العمل من مهارات. وبدأنا في فتح برنامج لدراسة الماجستير السنة اللي فاتت. فالسنة دي عندنا السنة اللي فاتت كانت أول دفعة لدراسة الترجمة، خرجت يعني من الكورسات وبتعمل الرسائل بتوعهم دلوقتي. وعندنا برضو برنامج معلومات واتصالات ماجستير، ونحن بصدد تقديم برنامج للدكتوراه في الترجمة المعلومات والاتصالات أيضا. فيمكن الطالب بقى من بداية سنة أولى لحد ما يحصل على الدكتوراه ممكن يقوم بالدراسات التي يريدها في ذلك المجال. ده غير أن الحمد لله قدمنا لوائح لتوسيع الفلا، فسيشمل إن شاء الله برنامج لدراسة المقررات باللغة الإنجليزية، وبرنامج لتعليم العربية للأجانب، وبرنامج بالإسباني، وبرنامج بالإيطالي. إن شاء الله نحن في انتظار يعني صدور القرارات الوزارية الخاصة بذلك، وبذلك يبقى الفلا بقى متعدد اللغات. يعني أرجو للطلبة كل التوفيق وكل النجاح، والحصول على عمل بعد ذلك بقدر مؤهلاتهم، ويسمح لهم بخدمة سوق العمل وخدمة الوطن إن شاء الله. وفي الختام أحب أن أشكر دكتورة ريم حافظ منسقة القسم ودكتورة رشيدة مديرة القسم على تعاونهم معنا وإمدادنا بالمعلومات اللازمة لمشروعنا الخاص بمادة ترجمة الأفلام باللغة الإنجليزية تحت إشراف دكتورة منى عيد. تقرير هاجر هشام، مريم هاشم، فرح محمد، روان محمود.